سلام tout le monde، ان شاء الله راكم كامل بخير. اليوم نشوفوا الشغل، الطياب. اليوم مرا حاذقه تاع الدار. Bon، بغيت نهضر لكم على واحد ال sujet ومن دون ان اخدش حياء الناس، فهمتوا؟ مانيش حابة نلعبها متكبره ولا voilà، mais لا وصل السيل الزبا ولا ما باش يقولوا هذيك الكلمه. Je suis obligée de m'exprimer sur ça، je suis obligée، ولات obligation خلاص، فهمتوني؟ راني جايتكم. Please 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 please، مليون please، ما تزيدوش تحرجوني، ما تزيدوش تبعثوا لي les messages تاع اعطينا فلوس، ويبعثوا لي تصاور تاع وحده رجلها مقطعه، وحده يدها طايره، وحده carrelage و ciment ولا ما على باليش، des photos un petit peu يوجعوا القلب. انا نقول لكم علاش ما تزيدوش تبعثوا لي، parce que ما نقدرش نعاون الناس. Voilà، من الاخر حبيبتي، انا مانيش نتمرغ على الدراهم. انا راني نخدم، راني نوض، راني نشقى، راني نندب، راني ندي في السبان، راني ندي في التبهدايل على جال هذاك الدور المر. ما يجي يفوت لي في كرشي حتى نكون عفيته قبل ما يوصل. Déjà هو في الطريق جاي وانا خلاص راني متقياتو، فهمتيني؟ لانه انا حياتي ما تعرفيهاش، انا عندي مستقبل ثاني نبنيه. انا جديدة جديده، يعني شبعه جديدة كما تقولوا نتوما. Voilà، غير الحمد لله كيما بدا ربي يفرج عليا. Alors دراهمي انا كنا قاعد نفرق فيهم كيما روبن هود. روبن هود على بالكم كيفاش كملت عليه، اللي ما على بالوش يروح يقرا القصة تاعو. Voilà، انا الدورو تاعي انا ندير له الظلمه، غدوه يدير لي الضوء. Je ne peux pas aider la planète، فهمتوا؟ انا déjà كاين عباد ils sont ما تعرفوش حياتي، ما على بالكمش كيفاش عايشه والمسؤوليات اللي عندي، واش عليا واش ما علياش. عندي des crédits نخلص فيهم، راجلي خدام وخدامه على مواليه ثاني. عندنا قبيلة قبيله، تعرف شو قبيلة؟ قبيلة حلا فمها وتستنى في جنم يحط لها في فمها. يخدم في الحانوت، وروحوا سقسيو les vendeurs، سقسيو لهم عندي. يخدم في الحانوت كي الكلب، وينوض الصباح يخدم طاكسي، ومن بعد يروح يخدم في الحانوت، ومن بعد يضرب الطاكسي حتى 3 تاع الصباح، وانا نتي نجي نعطيهم لك بالبارد. اختي، راجلك ما قلت لك تزوجي. حبيبتي، الراجل هذاك اللي ضربك انا ما قلت لك تزوجي به. انت بغيتي تدي ال titre تاع متزوجه، plongé تي براسك. ما قلت لك انايا تزوجي مع واحد منسل. OK، انا ما je ne vais pas payer le prix de tes décisions في حياتك. ولات لي احراج parce que ماشي وحده، ماشي غير نحل ويبداو تا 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 تا، ونوكل عليك ربي وطلعتي بينا وهذو دراهمنا وريبيكا ولادي ما عندهمش. انا déjà اول حاجة نشوف صور كيما هذه قلبي يوجعني، ومن بعد نحس بواحد الذنب ونقول كيفاش ما نعاونهاش. وكي نحل عينيا نشوف كاع اللي عليا وعليا، نقول انا الماكلة ويا ربي نولي نشري لحم كاع، parce que انا ثاني عندي مسؤوليات في حياتي. تقعدي مانيش غنية يا ناس، je ne suis pas une fille riche. هذه نحيوها من بالكم، هذاك le truc collectif اللي عندكم في راسكم، ريبيكا مليونيره. انا عايشه قيس قيس، الحمد لله، ماكله شاربه في دويرتي، بابي مسكر. كي نبغي نروح البلاصة عندي العنعنه تاعي كيما يوه الناس كامل. راكي تشوفي فيا ساكنة في فيلا وال piscine وال dauphin فيها يعيط؟ ساكنة في appartement، بالك نتوما خير مني. يا اخي داري هذيك اللي رحت ليها، هذه القديمة يا اخي قاع تعرفوها، ها فيها غير ثلاث شنابر وضيقه، وعايشة كيما الناس، كيما كامل الناس، فهمتيني؟ ولكن هذاك الاحراج تحسي روحك ما على باليش كاع كيفاش نقولها لك. تقولي يا ربي وكيما نعاونش دركا، منين داك ما نرقدش في الليل et c'est devenu dérangeant. Please ما تزيدوش تطلبوني. نوضو ديروا كيما درت انا، اخدموا، جاهدوا، كافحوا، اندبوا. انا والله العلي العظيم الماكلة ما كانش عندي واش ناكل، نشرب الماء نعمر كرشي، بالله غير نشرب الماء. صرات لي، يعني انت تجي تشكي لي همك وعلى بالي بلي راكي في ذائقة وتحوسي غير كيفاش تخرجي منها، وانا يوم بعد بالمقابل نجي نقول لك ما نقدرش. علاش الاهانة هذه؟ علاش نحس روحي مذنبه وانت تحسي روحك مذلوله؟ انا كرهت بكري واحد زوج، دركا راهم بالالاف يا صاحبتي. وما عنديش دواء وما عنديش، مانيش طبيبه، ما عنديش les ordonnances. Je ne peux plus, ça y est، خلاص، هاني رفدت يدي في السماء، ها واك واك عباد الله، ما خلاص ما عنديش، عندي باش نعيش في سلام فقط لا غير. ما تزيدوش تطلبوني، الله يعطيكم العز، parce que راني في الليل ما نرقدش على جالكم، نحس بواحد الذنب وانا ما درت والو، j'ai rien fait، وفي الليل نبات هاك. حبسوا علي عقلية الطلبة please. وحده كتبت لي، والله كتبت لي ليا الميس شانس، كتبت كاع المشاهير السيريا، عندي كريدي وغادي ننتحر 90 مليون. قريت ال message تاعها قلبي تقطع، كتبتها للناس الكل. واش ندير لك حبيبتي؟ علاه درتي الكريدي هذا؟ وليت je ne peux pas نعطيك 90 مليون، اخاه 90 مليون نزيدها في عمري. Bref، والله غير نقول لكم حاجه، السوشيال ميديا غير رايح ويولي خرا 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 في خرا، قسما برب الكعبه. انا je suis fatiguée de tout ça، حابة غير نضحك ونلعب، واللي عطالي شي حاجة يقلع حالي. OK، اللي وليتو تهضري معاهم يقول لك c'est انا اللي طلعتك، انا اللي هذوك الدراهم اللي راكي عايشه بهم. كيما ديري تحصلي. Bref، التالية كامل قالت لي، قلت لها كي قلت لها ما نقدرش حبيبتي عندي مسؤوليات، قالت لي les vacances عندك باش تروحي. كي وليتي دخلتي في السليب تاعي ça y est، لا السليب تاعي هذه بكري، كي دوكا دخلتي في فراشي مع راجلي خلاص عندك باش تروحي vacances، خلاص ça y est. ارواحوا نعطيكم المفتاح تاع الدار وارواحوا قعدوا معايا ونتقابلوا، وجوه الميزيريا مع ميزيريا مع ميزيريا، نتقابلوا ونطبلوا ونجيبوا الصباح.